السلام عليكم خاوتي، أزول فلاون، تحية كل شعب الجزائري من الشمال إلى الجنوب، إلى الغرب، إلى الشرق، إلى أحبابنا في الغربة. اليوم رانا نحكوا على الناس اللي ركبوا الحراك وعلى القضية تاع مع الدمية زاتشي اليوم في وهران. لا غالب ما كانش على بالي بلي زاتشي راه في وهران، واليوم تلاقيت به بصح غسلت به الارض يا جماعة. شوف، انا قضية تاع رادوز من بعد نهضر، ما ندير لها وقتها، mais c'est pas le moment. l'actualité تاعي هي زاتشي. رادوز من بعد نلها به ان شاء الله. ربي يهديهم هذوك الجماعة اللي جاو حاولوا يعتدوا عليهم. شكر جزيل لجماعة الحمري، نتحيهم، وخونا جواد وتاعنا نحله، هذوك نتحيهم تاني، كانوا معايا وربي يحفظهم ان شاء الله. شوفوا، حاجة اللي نقولها لكم دروك يا جماعة الخير. انا في vers 4:30 هكا عيطوا لي، قالوا لي زاتشي راه في هذه زبانه. انا عندي 20، فايت قريب 20 عام مازال ما دخلت لزبانه. قلت خاتني هو في وهران، راني في وهران، كيفاه ما نروح لهاش؟ اللي نروح له. وجاد واحد الصورة شفتها، جماعة الجمعية راحوا شوية كرموه، ما عجبتنيش ديك اللقطة. ربي يهديهم، هذا ما نقولوا. ان شاء الله نتمنوا لازم ما يطيحوش، هذا ما كان. واحد زبانه لقيت واحد الجال مسكين، قلت له هاك حمبوك، عنده تليفون شباب تاع صورني، كشتني لقطة ماشي مليحة، صور au moins باش نكونوا. وهذاك الله غالب la police محاوله الفيديو. انا نسيو ال maximum باش نردوا الفيديو، ان شاء الله نلقوه، كان نلقوه غادي نبيبليه ان شاء الله. وكاش واحد راه مبيبلي، راه صور القضية ولا ماذا به يبعث هنا، واللي كان تما كيشهد شهادة لله. المهم انا زادشي ب la mi-temps كانوا يلعبوا هذوك ال U15 ولا sais pas، هود جبت له ال banderole تاع النهار هذاك تاع عامين النهار منا بيرات. هود عندي، قلت له فهمني هذه القصة تاع، قلت له هاني راجل قدامك، هيا هو اللي قدامك، قلت له انا ما نهربش، قابلني face à face. قلت له انت تسكن في حيدرة، انت ما تشاركش في الحراك تاعنا، لا تمثلنا في الحراك، انت لا تمثل الجزائريين في الحراك. بيت تركب تاع حتى سيدك، وقلت له، قلت انت عميل تاع حداد، قلت انت العميل تاع الحداد. قلت له مين حداد قال راني مع الحراك، انت قلت لي ماك الحراك. قلت له والطير باذن الله، وان شاء الله الشعب ما يدخلش للسطاد نهار الجمعة، مقاطعه المنتخب راهي ليكم، ليك انت وليك النهار تاوعك، فهمت خوتي؟ المهم غسلته عشان شمته. هو واش يقول لي؟ niveau bas، انا متربي وما نطيعش وما طيحت الواحد. واش قال لي؟ شوف، جاوبني بطريقة تاع واحد voyou. قال لي انت فايح، والوهرانيه حاشاكم تاع خامس. قال لي انت فايح. قلت له trois fois في وجهه، قلت له ما تحشمش رئيس فيدرالية تقول لي انا فايح، هذا مستوى تاع رئيس فلاحية. جاو جماعة بروتوكول تاع الوالي، جاو les commissaires، نحيي la police كانوا معايا à l'aise، خلاوني فرغت قلبي، تحية للشرطة الله يكثر خيرهم. جا عندي هذاك غربي تاع DGS، قلت له ما عندي تهضر معاك، قلت له انت من بعد حسابك. جا بروتوكول تاع الوالي، قلت له attention تعطوه في وهران، قلت له الحس partout، الحس في بشار، ادا في بلعباس. معلومة ال centre تاع اللي كان باغي يخدمه في تلمسان غادي annuler parce que الرايس طاح، parce que avant الشيه تاع الشيشة قال لي باللي غادي نديرو في تلمسان على خاطر الرايس، دوك الرايس طار باغي يديرها في وهران، يديرها منا يلعب. جماعة سعيدة غدوه فرحوني فيه، هذه اللي نقولها لكم. قلت له باللي انت عامي تاع زاتشي، قلت له انت ابخس رئيس اتحادية في تاريخ الجزائر، قلت له انت ما تسعاش بصله في ال fédération، انت اكبر جايح، انت اكبر جايح في ال fédération، قلت له انت عميل. وهضرت مع اومامير، ما طاق يهضر معاه والو اومامير. قلت له عيب عليكم تكرموا واحد رخص كيما هذا. المهم انا ما طيحتلاش، هضرت معاه باداب parce que نعرف انا نقمن. هو vagabond، قال لي فايح، قال لي فايح، هذا رئيس فيدرالية. المهم غسلت به الارض اليوم، وكاين الشهود اللي لا سيد شاهد كاذب. كانوا جماعة كاع في الستاد كاع، جبت له ال banderole غسلته وما بغاش يتفرج الشوط الثاني، والله ما تفرج ال deuxième mi-temps، قعد خازن تحت في ال VIP وين كان ياكل في الكاطو ويتقهوى. رخصته ومعايا و la police، قلت والله ما نطقع حتى la police يسلموا ويحاولوا فيا. يا شاورت وجاو جماعة الباهيه اللي نحترمهم، بوسيف وجماعه الباهيه جون اللي نحترمهم هذوك من بكري وعندي احترام كبير ليهم. وشابا نقولوا انا المهم شرفت وهران اليوم، شرفت الجزائريين، parce que وهران دايرينها غير تاع تكريمات. غاضتني، ماذا بيا الوهران يجوا في صفي، parce que انا راني ندينونسي في الفساد، وهذا زاد شي فاسد جاي يدير l'intérêt تاعه البارادو و complice مع دار complicité مع النهار، فقنا بها. المهم خوتي انا اليوم غسلته غسيل الكرشه، انا خسته وما بغاش يخرج. جاب لي داك ال videur تاعه تاع بارادو، كايا تعطيني 500 اورو، انا يعطوني 500 اورو تمريد، انا ما كاش مرا اللي يشريني، انا الحمد لله عايش la belle vie، روح سقسي عليا، عايش la belle vie وعندي والحمد لله. ماشي كان كاش اللي يشريني، ما كانش اللي يشريني، فهمت خوتي؟ المهم زاتشي اليوم فرغت قلبي، طاح بين يديا، بين يديا، حتى ولو يعيطوا منا ومنا يتجاه باش يجوا يخرجوني، تا اومامار قاعد يعيط، فلان يعيط، فلان يعيطوا للناس، عيطوا للباهيه باش يجوا يخرجوني. انا حشمت غير من جماعة الباهيه، فهمت؟ بعد رحت جمعت في القهوة مقصر normal، مع جماعة خلصوا عليا قهوه، عجبتني القعده، توحش الحمري، ça fait longtemps ما ريحش في الحمري. تا جاتني ربع الوطا ولا خمسة وبغاو يقضبوني منا. جماعة الحمري وقفوا معنا، الله يكثر خيرهم. جاوان ولقى خونا شاميه، قال لهم ما كاش اللي توشي هواري، وما داروا والو زعما. ما تحية لصحاب الحمري، les hommes الحمري وقفوا معايا وراني معاهم مع المولوديه ان شاء الله. المولوديه ما تطيحش، لازم ان شاء الله ما يطيحوش. بصح لازم نقول لكم اختيكم الشيتا، هاد الشيتا ما تخرجناش، ما تخرجناش يا رب. زاتشي والله ما يدير لكم حبه، والله ما يقضي لكم حبه يا جماعة زاتشي، والله يا جماعة لازم يا مروان، والله ما يقضي لك زاتشي حبه، والله ما يقضي لك حبه. زاتشي منافق، وماذا بيه هاد les supporters يطلعوا ال niveau واحد يروح يشكي على بيه. هضروا على الصح، هذا اللي نقلعوه من ال fédération. هذا مادام في ال fédération، شوف انا نقول لكم ينقلع زاتشي من ال fédération، الوهران تتقلش. انا اللي نضمن لكم القلاش تاع les équipes تاع وهران يتقلشوا، les équipes كاع تاع الجزائر يتقلشوا، كلشي يولي سواسيه، البوله تلعب، ما كان لا شريه لا والو. يا خوتي، الملاقاه الجمعه كاين مفاجاه. الجمعة انا ان شاء الله تلقوني في la grande poste تاع Alger. انا غدوه ان شاء الله راني رايح نبات في الجزائر، غدوه راني بايت في الجزائر ونخلطوها في الجزائر ان شاء الله بسلميه la finale. وشوف ما كان لا تركب لا حراك لا حراكتين، انت ما تمثلناش، انت تسكن في حيدره يا زاتشي، انت تسكن في حيدره، انت ما تمثلناش يا زاتشي. قلت له انت تسكن في حيدره وانت تاع pion تاع حداد، ما كان لا بوشارب لا ويحيى، هادو فوتونا غادي كلشي يتنقى. même la police راهم فرحانين، قصرت معاهم قال لك باللي ça y est حنا رانا فرحانين بكم، كملوا راكم غاية. 1 2 3 vive l'Algérie، والسلام عليكم. ونقول لكم الملاقاه الجمعة ان شاء الله، ما كاش اللي يدخل الستاد الجمعة ان شاء الله في la grande poste، نديرو سلمية مليونيه. السلام عليكم، 1 2 3 vive l'Algérie.